لالاتي مولاتي الزاز اللوز، مرحبا الكبيده ديالي. سلام لاله غزلان، الله يكبر بك الحبيبه. كيف الحال؟ بغيت هاد ال sac والصبيبيط، ولكن خفت ما يجينيش الصباط، حيت مرة كنلبس 9 ومرة 8، وال sac بغيتو mat. تبارك الله عليك، مرحبا الزينة ديالي. الاخت الكريمة déjà شافت صبيبيط البوردو بالسويك ديالو. المهم السويك في ال bordeaux mat راه كاين، والصبيبيط راه كاينه 8 و9. غير entre parenthèses، الناس اللي كيتخوفوا على حساب les tailles، حنا بالنسبة لينا كمعايير كنخدموا ب la matière ديال برا، يعني ماشي ديال البلاد. donc ال matière ديال البلاد كتكون شوية décalée، كيديروا النص، كيديروا ديك 38 ونص، 39 ونص. انا ما تنديرهاش. علاش؟ لان ال matière اللي كنخدم بها يعني ديال برا. كسبيل المثال، باش نحطكم امام الصوره، بحال دابا الاخت الكريمه، ما عرفتش السمية ديالك، انت بغيتي هاد الصبيبيط هادو وبغيتي السويك ديالو mat مثلا. ها انت فاش كدوري بحال هكا كتبان لك ال matière l'Espagne. ملي كنقولوا l'Espagne، فاش كنكومونديو ولا مثلا la matière ديال الصبيبيط، كنكومونديو la pointure exacte، مثلا 8 8، 9 9. ما عنديش، ما كنبغيش ندير ديك النص. علاش؟ لان ال matière اللي كنخدموا بها من الفوق cuir. تخيلي معايا السميله فيها 38 ونص وانا خدامه لك هنايا بالجلد، يعني بحال زدتك نمره، الجلد كيتيرا، فهمتي كيفاش؟ ما بقاش ال et demi، ولا وليت زايدك نمره. donc في هذه الحالة هذه ما كاينش عندنا ال et demi، donc la taille normale. راك شفتوني انايا كنلبس 38، كناخذ 38. ما نقدرش نزعم في 9 لانها كبيرة على رجلي والجلد كيتيرا، وما نقدرش نزعم في 7 لان صبيعاتي غادي يتفرعوا. واخا الصباط يكون qualité تيشبع، خديتي نمره ناقصه على رجلك، الصباط غادي يضبرك وغادي يضرك. ça marche؟ بعض المرات الغلط حتى حنا كنديروه. المهم انا هنايا فاش كتدخلوا le site سانتياغو راه كاين les guides ديال les tailles، ديال les pointures. مثلا هذا les femmes وهذا homme. الناس لالاتي ومولاتي الزازات اللوز بحالكم، ها les tailles ديالكم: 35 هي 22 ونص، 36 هي 23 سنتيم، 37 24 سنتيم، انا 38 هي 24 سنتيم ونص. ça marche؟ هادو les tailles ديال برا. donc ها هي la pointure exacte. عبري ليا الصبيعات من القدم حتى للصبيعات، الطول ديال رجلك، وقارني هنايا وكوموندي، وغادي تجيك ان شاء الله باذن الله. ما جاتكش، اختك غزلان كدير ال change. انا دابا غادي نريحك من الاخير. اللهم يسر الزينة ديالي.